أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سير الله ذات الله صفات الله وجود الله حق الله حق رسول الله يا حي يا قيوم يا عليم يا عليم يا باطن يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم امين يا الله. اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لمن احبني، حسبي الله لمن بذل علي، حسبي الله لمن كناني بشأن الله. الله ولا قوة إلا بالله إلا لله. اللهم أكرمنا بالفهم وحبت وقل الآخرين أوهج وكرمتي رزقون وكرمتي روح في الجسد وكرمتي هدى الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله إيمانا بالله، لا إله إلا الله يقينا بالله، لا إله إلا الله آمنت بالله، لا إله إلا الله أمانة بالله، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا إله إلا الله إيمانا وتصديقا، لا إله إلا الله تلطفا ورزقا، لا إله إلا الله هو الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. وصلى الله على سيدنا محمد ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لمملك الخاتم لما شافك وناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأشرفه حق قدره العظيم. يا الله يا الله يا الله يا رسول الله يا محمد يا محمد يا محمد يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. يا الله يا تuhan kami، ampunilah kesalahan kepada orang tua kami ya Allah. Orang tua kami yang masih hidup panjangkanlah usianya ya Allah. Sehatkanlah lahir batin ya Allah. Sehatkanlah ya Allah, bahagiakanlah kedua orang tua kami, matikanlah mati syahid. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Tuhan kami, takdirkanlah orang tua kami yang sudah meninggal, ampunilah segala dosa-dosanya, terimalah amal ibadahnya, terangilah alam kuburnya, lapangkanlah alam kuburnya, berilah kemuliaan di sisimu ya Allah, berilah nikmat kubur ya Allah, masukkanlah ke dalam surga-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim, takdirkanlah ya Allah di malam ini malam berkah buat kami, malam hidayah buat kami. Berilah kami keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Berilah kami ya Allah kesehatan lahir